ومصاريف وخاوتي جدد ودنيا، يعني مازالت ما تنفستش اموري مليح. كانت عندي بالك 4000 ولا 5000 اورو في ال compte الوقت هذاك، كانت 4000 ولا 5000 اورو، المهم ما بين 18 حتى 20000 ريال قطري كانت عندي في ال compte. شريت ال ticket تاع الماتش تاع الكلاسيكو وحده ب 1100 اورو، وال ticket تاع الطيارة ب 2500 ريال اللي هي تقريبا 700 اورو، ومع l'hôtel ومع الامورات هذيك. المهم من 17000 ريال قعدت 3 ايام في مدريد، ومن بعد رحت la famille الاشبيليه، عاودت رجعت لقطر قعدت 10 ايام قد قد. في ال10 ايام هذيك رجعت، ربنا ولك الحمد. وانا هذه الحاجة ما نعرف اذا مليحة فيا ولا مش مليحة فيا. انا اذا عندي 5000 اورو نعيش بها. انت تبان لك هذا انسان راهو مطرطق بالصوارد، راهو عايش، راهو يصرف، راهو يدير. لا لا، انا هذاك الشيء اللي عندي نصرف ونعيش به. انا عندي 2000 اورو نصرفها نعيش بها ونرجع نعاود نولي نخدم. انا ما عنديش ديك تاع لازم يكونوا عندي 100 مليار باش نصرف ونعيش حياتي. لا لا، انا مانيش ضامن روحي. انا دخلت اليوم 10000 اورو، قادر ال 10000 اورو نخليها ونموت. كاش واحد يعرف روحه باللي ضامن روحه يعيش غدوه؟ قولوا لي اذا كاين واحد ضامن روحه يعيش الغدوه. ما كانش. هيا كيفاش ندير؟ هذه هي العقلية تاعي. دخلت 1000 اورو نعيشها، دخلت 2000 اورو نعيش بها والحمد لله، وربي عمرو خيبني. الحاجة اللي في بالي كاع درتها، الحاجة اللي كنت متمنيها في صغري كاع درتها، الحاجة اللي في راسي كامل وصلني ربي ليها. واهم حاجة وصلني ربي ليها ونعم عليا ربي بالنعمة هذه، اني اي حاجة قالت لي عليها ما درتها لها. ديت ما القطر حوست بها، بقات لها العمرة، ما ديتش ما وبابا العمرة. هادو من الحاجة اللي بقات في بالي، ندي ما وبابا نديهم ندير لهم عمره. وبربي ان شاء الله عن قريب جدا راح تشوفوها، مادامكم راكم معايا وتتبعوني وراكم معايا يعني نتوما راكم équipe تاعي وخاوتي، رانا فاميله وحده. اقسم بالله غير نحبكم كاملين اللي راه معايا في ال live كامل، والله غير نحبكم. بقات في بالي باش ندير عمره لما وبابا، بربي ان شاء الله غير ندير لهم العمرة نحطها لكم تشوفوا كل شيء على يديكم. ماشي زعما فوخ ولا زوخ، انا نحب نكون قدوة. كاينه ناس بزاف تتبعني، خصوصا الناس اللي صغيرة، الناس اللي صغار في العمر. نحب هاد الامورات كي يشوفوهم يتحمسوا ويتحفزوا باش يديروهم كي يكبروا. بقات لي هذه الحاجة اللي بقات لي. ديت ما طلبت مني ندي خاوتي في زوج القطر ديتهم، طلبت مني اني نبعث خويا زينو باش يروح يحرق يروح لاسبانيا، وهذوك الفلوس اللي كانوا عندي عطيتهم له وطلعت القطر zéro. الحاجة اللي طلبتها مني ما كامل درتها. والحاجة اللي مليحة حاليا، وكون جا بابا نايض دوك نوضكم نوضو يجيكم. انا كنت تدخل عندي دوكا راني هنا في الجزائر، تجيني صوارد من قطر، فلوس من قطر ولا من اسبانيا من الخدمة تاعي. كل ما يدخل لي فلوس، جاتني 5 ملايين، 10 ملايين، دائما المناب تاع بابا نعطيهولو دائما. واش ça va؟ لاباس؟ واش الحالة الحاج؟ يقول لي لاباس. كاش ما خصك مصروف؟ يقول لي الامور من نعطيها هكا يا روح. عمرك تنسى والديك. شوف، دخلوك 10 ملايين هذه كي ما كانش هز مليون مدو لباباك، دخلت لك 5 ملايين ما كانش هز 500 الف مدها لباباك، عطيها له في يدك، عطيها له في يدو. ربي دايما يبقى يبارك لك، ربي دايما يبقى يبارك لك في صوارتك. ما تنساش والديك من الرزق اللي رزقه لك ربي. المهم الحمد لله وتحلت علينا البيبان، وراني كيما يقولوا راكم كيما قاعدين تشوفوا حياتي دركا راني ن partager فيها معاكم كيما راهي، ماني قاعد نزيد عليها ماني قاعد نقص فيها. حياتي كيما راهي راني ن partager ها معاكم. نسافر.